السلام عليكم الحباب، كي راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم فيديو جديده، هي وصفه تاع الخبز تاع les sandwichs، واحد les sandwichs بزاف شابين، بزاف خفاف، خبز ساهل في ساعة تخدموه ويجي خاوي من الداخل، خبز المنفوخ. ادخلوا معايا كوزينتي، نقول لكم مرحبا بكم. نبداو على بركة الله، نقولوا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هنا في الباسينه تاعي عندي كمية من الفارينه، قد رطل تاع الفارينه، 500 غرام تاع فارينه، عملت فيها معلقه تاع خمارة تاع الخبز ومعلقة تاع السكر كما راكم تشوفوا. خلطت مليح غاية، وهنا ضفت لها un pot de yaourt nature. Alors السر باش يجيكم داك الخبز شباب et tout، عندنا هنا le pot de yaourt ي remplacer البيض وي remplacer الزيت ولا الزبدة. Voilà، نحطو هذاك le pot تاع الياغورت نتاعنا. كما راكم تشوفوا هنا عندي معلقه صغيرة تاع الملح، bien sûr نملحو على حساب الذوق تاعنا. نخلطو مليح هذيك الفارينه مع هذاك ال yaourt et tout، ونطمو la pâte نتاعنا بالماء الدافي. راكم تشوفوا هاد la pâte سهلة بزاف، ما فيها لا بيض لا حليب لا زيت لا زبدة لا والو، سهلة، فيها غير un pot de yaourt والفارينه مع شوية تاع خمارة، ونطموها بالماء الدافي. Voilà، نطمو عجينه، نتحصلوا على عجينه normale متماسكة، ما نجريوهاش بزاف ثاني. نطموها ونخليوها تريح تخمر غاية، ومن بعد نكملوا الوصفة نتاعنا. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يأمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر. Bon، كما راكم تشوفوا هنا راني ندلكها غير في الساعة، ماشي حاجة كبيرة. هنا عملتها، غطيتها وخليتها تخمر حتى ساعة ولا. هنا هو شوفوا كي خمرت ضعفت الحجم. Voilà، نحيوها من هذيك الباسينه. هنا نعملو نقسمها على 8 تاع الكرات. Bon، انا حبيت نعمل 8 تاع الخبيزات، نتوما اذا تحبوا تعملوهم كبار يجيوكم حس 6 هكذا، sinon تحبوا تعملوهم كامل صغار كيما البطبوط يجيوكم حال 10 ولا. المهم انا عملتهم على حساب des sandwichs، كل واحد يرفد الخبزات تاعو. Voilà، ها هو قسمتها على 8 تاع الكرات يكونوا متوسطين كما راكم تشوفوا. نعملهم على جهة ونبدا نحل بالوحدة بالوحدة، نكورهم كيما هكذا كما راكم تشوفوا. نستعملوا toujours الفارينه باش ما تلصقناش la pâte فوق ال potager. ونبدا نحل بالعجينه الاولى، نحلها دوك تشوفوا السمك تاعها مرقيقه ما غليظة. على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. هاودا نسيو نحلوها على شكل دائري، خبزه هكذا صغيرة كما راكم تشوفوا. Voilà، حلوها غير بشوية بشوية، راكم تشوفوا السمك تاعها مرقيقه ما غليظة بزاف. Voilà، ونعملوها على جهة، نعملوهم في صينية فيها الفارينه ولا في كاش سربيطه هكذا، باش من بعد نخليوهم شوية يريحوا حل 15 minutes ولا le temps اللي نكملوا كامل دوك الخبيزات نتاعنا، نخليوهم حل 15 minutes هكذا، ومن بعد عادة نطيبوهم في الطاجين. هاودا هنا بعد ما خليتهم خمروا، هنا عمل سخنت الطاجين، وشوفوا هذاك الخبيزات تاعنا كي بداو ينتفخوا. Alors السر باش ينتفخوا لكم كيما هكذا، خاص chaque fois تبقاو تقلبوهم، قلبوهم على جهة، كل خطره تقلبوهم على جهة حتى ينتفخوا لكم. شوفوا كي يعملوا هكذاك الكويرات، يعملوا des ballons هكذاك، عاود قلبوها باش نتفخ لكم غاية الغاية. سهل زعما، ما فيش حاجة صعيبة، في الساعة في الساعة يوجد لكم. Voilà، كما كنتم تشوفوا، شوفوا كي يجي شباب هو، شحال ما ينتفخ لكم شحال ما يجيكم خاوي من الداخل. ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفة وسيوها، يجوكم واحد les sandwichs ما ينشبعوش. Voilà، vraiment حاجة شابه بزاف. ها هو داني نطيب كامل الخبزات de la même façon، نخليوهم هكذا شوية يبردوا عادة باش نحلوهم ونعمروهم. Voilà، هما شوفوا كي جاو شابين. هنا خليتهم شوية بردوا، ما نحلوهمش هما سخونين، خليهم رايح شوية هكذا يكونوا دافين ونحلوهم. شوفوا هنا حليتهم بال ciseau، شوفوا كي يجيو خاويين من الداخل، ما فيهمش كامل ديك البابا ولا، يجيو شابين، يجيو خفاف. و pour la farce، pour هذا تعمروا بحاجة اللي عندكم. كيما هنا كان عندي شوية تاع البطاطا les frites، هنا كانت عندي شوية تاع كفته خلطت معها une sauce tomate. حبيت انا الساندويتش تاعي يجيني مسمخ ما يجينيش ناشف. تقدروا تعملوا une sauce fromage، sauce fromagère ثاني تجيكم شابه، بصح انا حبيت نبدل شويه، la sauce tomate ثاني جات شابه بزاف في الساندويتش. Voilà، عملت شوية تاع la mayonnaise كيما راكم تشوفوا. رفدت ثاني un fromage هكذا portion، نتوما عملوا فروماج اللي كان عندكم، étalez وه هكذا. عملت شوية تاع les frites، شوية تاع الكفتة. نتوما ما كاش عندكم كفته تقدروا تعملوا ال thon، اذا ما كاش عندكم ال thon تقدروا تعملوا شوية تاع كاشير، حاجة اللي كانت عندكم، كاشير فروماج مع les frites، وهذه هي. وعاود من الفوق عملت هذاك فروماج، هذاك slice، هذاك فروماج هذا carré ثاني يجي شباب، باش كي تسخنوا هذاك الساندويتش تاعكم يذوب لكم داك فروماج، يجي بزاف بنين. و les sauces، نتوما نعملوا les sauces اللي تحبوهم، mayonnaise، ketchup، sauce algérienne. Voilà، هاد la farce تقعد اختياريه، انا حبيت نمد لكم beaucoup plus الخبز اللي يجي بزاف شباب. شوفوا كي جا خاوي، جا شباب بزاف. ان شاء الله تعجبكم الوصفة وسيوه، ما راحش ندموا عليه. Alors اذا عجبتكم الوصفة ما تنساونيش بال j'aime واشتراك مع اصحاباتكم، اشتركوا مع partagez مع احبابكم الوصفه، واللي ما راش مشترك في القناة يشترك ويفعل زر الجرس باش يوصلوا كامل جديد نتاعي. ان شاء الله نتلاقاو فيديو واحد اخرى مع وصفه جديدة باذن الله تعالى. خليتكم بخير يا الحباب ومع السلامه. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر.